ماشي يا عم ماشي انا جاي اقول ماشي كلمتين وماشي الوش كله ماشي الظهر كله ماشي بتجري على المادة جنب الصحاب المصالح وطرات تصالح معاك ناسي المبدأ شوفك بيلم القريشة تعبانة اللي دايما تجري ورا. سيبك من القرف اللي في ايديك ده، دلوقتي هنلعب لعبة، لو قالتيني صح هديك ال 100 جنيه دي، اتفقنا؟ يلا اعملي زي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انا بشغل ما تشغلش، انا حارب ما تقتلش، انا معايا ما تعرفش، انا معايا ما تعفرش، انا مش عاوين بحد ما بصدش لعبة. اول ما شفت المنظر قمت مديها، قامت قالت لي نعم يا عليا، مش انا اللي اتضرب يالا، يا ما الحب ندم على قلبي وما ردش. وحدك في حاجه مساعدك؟ هحكي لك، انا بحب اسمع. دخلت عليها لقيتها بتخوني مع تلاتة. تلاتة؟ مش دي المشكلة. امال ايه المشكلة؟ المشكلة ان التلاتة دول اول حرف من اساميهم عين. عين؟ اه. ايه هم؟ عبد الله. ايوه. وعادل. تمام. وعهد. عهد؟ بس عادل ده اسم بنت. معرفش، بس هي كانت معاه. اه تمام. ايوه خلاص عرفت. كانت... يا عم عرفت. خلاص مش هضربك. المهم بقى انت كان ايه رد فعلك؟ انا لما شفتها قمت مديها، قامت قالت لي نعم يا عليا يا مال. خلاص سمعتها انا دي. اه. طب وهي بقى كان اسمها ايه؟ شاهين ده. ايه؟ شاهين ده. اه واضح ان حضرتك كنت بتحبها جدا قوي. لو تلاحظ حضرتك في الاول بنده عليها بعنف وفي الاخر بقول ده. اه ربنا يرزقك باللي احسن منها ان شاء الله. ما قلتليش حضرتك اسمك ايه؟ ايه؟ اسمك ايه؟ شرط يعني؟ معلش عبود. شاهين ده. قلت لي دي لما قالت لي نعم يا عليا يا ما الحب لا ده على عيني. مش هتعب وافكر كتير، قراري اخدته اخير، اخويا ده مني ولحمي ودمي والباقي طبقه الضمير. صحابي اللي كانوا معايا سابوني في اول حكايه، الشيء ده بتبين جاي. انا عاوز اقول لك ان والله مهما يحصل ما هقدر ابعد عنك. انت كذاب، انت كل يعني شغلك واخدك مني، ما بتكلمنيش 5 دقايق على بعض. انا بحلف لك بوالله. انت ليه بنت كفره ولا ايه؟ ابا اتكلم عشان افهمك. ابا ابا طب ثواني بس كده. هو قال لك العنوان يا شرقاوي يا شرقاوي. يا بجحتك يا اللي حسدني وكمان جاي تقلدني، علشان انا بحمد ربي دايما ربي مزودني، دايما ربي مزودني، مش بهدومك وشياكتك يا رجولتك. هي القلب خلاص تاني يا مدع مني حبايب حبايب، ازعل على مين ولا مين؟ واعمل وحش الشاشة حرام مصرف مش محترم، عيلة شوية عرام سوري جاي في حكاية، واقف وفي ايدي الجباية، طلعت الفرد وبغباية، رحت ضربت البلحاية، اتفتحت بلكونة، اشتغلت عند الجنونة، الشقة طلعت مسكونة، اصل الحكاية مش مضمونة. تعبني وبرضه عاجبني ولا حاول.
الناس كلها سواسية. آسف محطوط في حزام الناسف من يوم مجنون وبجازف على لحن الموت أنا عازف أغنية إحساس عالدغري عرب شفايفك عشان مش شايفك عصري انت بالنسبة لي ما جيتش ده دول مدلل شكلك مهلهل وخمسة منك يا برش وما افتكرش ان حد فيك وسد معايا. باباك اسمه ايه؟ بابي. عنده كم سنة؟ فور. عنده فور؟ بتحب مامتك؟ مامتك اكتر ولا باباك؟ مامتك اسمها ايه؟ مامتك. عندها كم سنة؟ فايف. طيب بص البنت بتحب الراجل اللي بيمشي كلمته عليها وبتكره الراجل اللي بيمشي كلمته عليها. يعني مثلا لو كلمتك قالت لك ايوه يا حبيبي انا نازله المهندسين وانت قلت لها ماشي تقول لك ايه ده ده ايه ده ايه ده ايه ايه خرع ده ده ابن امه ده ولا ايه مفيش رجوله كده خالص. ولو قلت لها لا مفيش نزول لا ده تحكمي. شبح اسد وسط الغابة وذبح قدامه ناس يا ما سكها اتنبح قبل سلاكن بيبيع وسبح وجالي كان عامل أرجوز رضيته. تعال أحبك حب خرافي تعال حب قوي مو عالبال فديت هذا الجمال تعال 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 بحبك. نعم ولا حاجة انت لا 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 انت قلت حاجة لا ما قلتش حاجة لا والله انا سمعت حاجة لا انت قلت حاجة لا اي مرة واحدة متأكدة متأكدة انا عايزك تحفظ شكلي انت لا مش قد مشاكلي احسن لك روحي حلوه يا بيض على جهتك لا تتاكلي عجيب وسكاكين مش نافع ارجعوا روحوا هاتوا ملاك حته قمر ما في في الدنيا حسنها لو القدر يتوعني واخطف قلبها ليلي وسهر بكتفي. تصدق بالله انا سلطانه فاكرين ان انا واللي زيي بنعمل سحر ما يعرفوش ان ضحكتك دي هي السحر اللي بجد. ميرسي. صلاه على النبي. جاي في حكاية وقفوا في ايد الجباية طلعت الفرد وبغباية رحت ضربت البلحاية اتفتحت بلكونة اشتغلت عند الجنونة الشقة طلعت مسكونة اصل الحكاية مش انظر حولك لو اعمى قوتنا لا سياد دعمى انا جاري المخالق والنعمة ما في حد الجرح دواني تقدر على حاجة على جنب اوعى تشور وتفرح. وانتي جاية من الارض ولا جاية من السماء ده اللي زيك بيجي مرة كل مئة سنة من مصر رحت فيها وانتي برضو مش هنا يا ويلي انا تفياش كتير قوي بالنهار صعب عليا والله جدا تعبوا قدام المرايه وتقفوا بالاربع والخمس ساعات وفي الاخر احنا بنبص في اماكن تانيه خالص. رايح اللي فين ده انا الملك نادي الملوك مين فيكم مشترك اثبت مكانك ما اسمعش صوتك دماغك شغاله بزنبلك رايح اللي فين ده انا الملك نادي من غير فزلك احنا المملكه في اي حته نعمل لعبك طب بص تعالوا في النص ماسكين